بونجور. بما انه نحن هلا بفترة الاعياد، حبيت اقدم لكم وصفة البيش دو نوال من اشهر انواع الحلويات يلي بتنطلب وبتتحضر بفترة عيد الميلاد. وصفة عجينة البيش وصفة سهلة التحضير وطعمتها كتير طيبة. وهلا قبل ما نبلش بالتحضير بتمنى عليكم تشتركوا معي بالقناة وتكبسوا على الجرس او على سبسكرايب. ميرسي. وهلا لبلش بعجينة البيش دو نوال بحاجة ل5 بيضات. انا البيض دهرته من البراد قبل بساعتين ما بلش استعمله، وفصلت الصفار عن البياض. عندي 5 صفار بيض و5 زلال بيض. كمان هون عندي ربع كباية طحين، وعندي كمان ملعقتين كبار نشا، وعندي ملعقتين كبار كاكاو، وعندي نص كباية سكر، وبدي استعمل برش نص حامضة بدي ابرشها وحطها على صفار البيض، وبدي ربع ملعقة كريم اوف تارتار، وبدي ملعقة صغيرة فانيلا، يما سائل يما باودر ما بتفرق، وبدي ربع ملعقة صغيرة ملح حطها على صفار البيض. هلا اول شي بدي بلش اخفق زلال البيض. هولي 5 زلال بيض. هلا حط لهم ربع ملعقة كريم اوف تارتار. هلا اللي ما عنده من هذا النوع ما بأثر فيه، ما يحط يعني ما بأثر، يلي ما بلاقي منه. هلا بعمل البيض على درجة وسط. وهلا لما بلش عندي زلال البيض شوي يعطي لون على ابيض، بقوي السرعة شوي وبحط فوق منه ملعقتين سكر. السكر يشيلتهم. هلا كمان بدي اجيب بعد ملعقة سكر. وهلا بعتقد عندي زلال البيض صار جاهز. هلا بخليه على جنب. وهلا لما خلصت من خفق بياض البيض بدي اخفق صفار البيض. هون عندي 5 لحطهم، لحط عليهم ربع ملعقة صغيرة ملح، لحط عليهم كمان ملعقة صغيرة فانيلا، وكمان رح ابرش نص حامضة فوق صفار البيض تعطي نكهة كتير طيبة. وهلا فوق منهم كمان بدي احط السكر. وهلا رح اخفق. وهلا خلصت خفق صفار البيض مع السكر، ولازم نيزل الطحين. الطحين ما بيسوى اخفقه على خفاقة الكهرباء، لازم الطحين بس سقطه فوق زلال البيض لازم اعمله بالملعقة الخشب او بالسباتولا، حيلا شي بس مش بخفاقة الكهرباء. وهلا من بعد ما صار عندي جاهز البيض، صار لازم نيزل الطحين يلي هو ربع كباية طحين. لازم انخلهم قبل ما اخفقهم مع بعضهم، والنشا لازم فرغ مظبوط لانهم على قد المقادير. وهالكاكاو هلا لازم لكم ليش ما بيسوى الطحين ينعمل على خفاقة الكهرباء، لانه بروح الهواء اولا من البيض. لما بينخفق على خفاقة الكهرباء بيدخل له هواء، ولما بنيزع عليه الطحين بيصير تقيل وبيلبد وهي بتخفق بسرعه، بيروح الهواء الموجود بقلب البيض، وبصير البيش دو نوال كتير قاسي وملبد على بعضه. لهالسبب بنعمله بالسباتولا او ملقعة الخشب. بس هلا انا اول شي بدي انخل هولي. هلا من بعد ما حطيتهم فوق بعضهم
بخلطهم ببعضهم بس على مهله وببطء. وهلا بدي نزل عليهم زليل البيض. وهيدي اخر دفعة، يعني اخر كمية من زليل البيض نازلها كلها. سو حطيت البيض زليل البيض على 3 مرات، 3 دفعات. وهلا صار لازم مدها بالصينية ودخلها الفرن. انا هلا دورت الفرن على درجة 420 فرنهايت. طبعا بدي ادخل الصينية على الرف الوسط، بس اول شي بدي مدها. هلا لحتى انا عندي ورقة الزبدة ما تزيح، رح رش شوي تحتها مثل كأنه عم حط لها تلزيق قبل الزقة، حتى ما تزيح. وهلا برش كمان الورقة لحتى اكون اكيدة انه الكيك ما حيلزق. هلا فرغه. هلا يلي بحب البيش دو نوال يكون لونه ابيض ما يدخله كاكاو، في شيء يستبدل، بدل الملعقتين كبار كاكاو يحط ملعقتين كبار طحين. هلا بنحاول نمده على كل طول الصينية لانه هذا الجاتو لازم يكون رقيق. هلا من بعد ما مديتها بالصينية لازم اضربها، سوري بدي اعملكم ضجة شوي. هاي لحتى تصير كلها متساوية. وانا كبر الصينية عندي 43 سنتي ب 30 سنتي. وهلا رح دخلها الفرن. تقريبا بتاخد وقت بين ال 8 دقايق وال 10 دقايق حسب ما تنشف بشيلها. وهلا من بعد 8 دقايق على القد ظهرته من الفرن، بس قبل ما ظهره حطيت فيه قشة كوردون بالنص، شكيته لشوف اذا بده يطلع عليها شيء، طلع ما في عليها شيء ابدا، ما لزق. ولاتاكد اكثر كمان رجعت شكيت السكينه وشلتها، ما في شيء على راس السكينه. يعني الكيك تبع البيش دو نوال صار جاهز لحتى شيله. وهلا لحتى يضل وجهه طري وما ينشف لازم رشه بالسكر البودره. سكر البودره بحافظ لي على البش يضل طري، وكمان بزيد من الحلاوه فيه، طعمه الحلو يعني. هلا من بعد ما رش غطيت له وجهه بالسكر البودره الناعم، رح كمان اقلبه. اول شيء بدي اشيل الورقه، هاي ورقه الزبده بدي اعملها اكبر من الصينيه للف فيها البش. هلا بما انه الصينيه سخنه رح البس كفوف لاقدر امسكها بايدي واقلب البش. هلا بدي اشيل الصينيه، بشيلها الورقه، بشيلها على مهلي. هلا هون كمان بدي رشها بالسكر البودره لحتى تضلها طريه ما تنشف، لانه سكر البودره بما انه الكيك سخن وبينزل عليه سكر البودره بصير مثل مي، كاني عم بحط لها مي وسكر يعني. هلا بدوب السكر البودره رح يدوب دغري على السخن. وهلا بما انه الكيك بعده سخن احلى اذا بلفها هو سخن. ولحتى لي اضمن انه ما يرجع يفتح رح ارجع لفها بشقفه. وهلا جبت الشقفه للفه حتى لي ما يفتح، لحتى لي يسقع هو وملفوف. وهلا بدي انطر شي 3 ساعات 4 ساعات. هو احلى اذا بنعمل البيش قبل بليله
وتاني نهار بنزينه، بياخد وقته ليسقع. وهلا هون انا عندي نص كبايه شوكليت شيب بدي دوبها على البخار، على مية المغليه، مية البخار. حطيت مي بالطنجره وحطيت هيدي فوق المي وحطيت الشوكولاته بقلبها. وهلا بتركها لحتى المي تغلي والشوكولا يدوب. انا هون بلش يدوب عندي الشوكولا، المي عم تغلي مثل ما شايفين. وهلا داب عندي الشوكولا، بدي فرغهم على الورقه لحتى لي امسدهم، وهون بدي زين فيهم البش. هلا بدي مدهم على الورقه قد ما فيي، برفعهم برققها لحتى لي بعدين اقدر اقطعها مثل ما بدي ومدها على البش. هلا بتركها لتسقع على مهلها، يمكن بدها شي ساعة لتسقع، بكون بهالوقت كمان سقع البش. وهلا بدي احضر الكريمة الجاتو يلي بدي غلفها بالجاتو من برا، يعني بدي ادهنها على البش دي نوال من برا. بدي 3/4 الكوب ويبن كريم، هافي ويبن كريم. هاي 2، هاي 3. وهلا بخليها ليسخنوا، بضلني واقفه حدهم احلى ما يفور الكريم هو عم بيسخن يعني. وكمان بدي احط شقفه زبده، مقدار ملعقه كبيره زبده بحطها بالكريم. وهلا لما بلش عندي الكريمه يغلي بالطنجره، لازم اطفي تحته وفرغه دغري على الشوكولا. انا هون عندي كبايه شوكليت شيب، يعني 6 اونس، رح فرغ عليهم الكريمه اللي كانت عم تغلي لتذوب لي الشوكولا. وهلا بحركهم ببعضهم وبتركهم ليدوب الشوكولا منيح فيهم. وهلا للبش دو نوال كمان بدي احضر له الكريمه اللي بدي ادهنه من قلبه. انا هون عندي 100 جرام زبده حلوه بحراره الغرفه، يعني شلتها قبل بوقت من البراد. وعندي 100 جرام من الحليب المكثف المحلي، وعندي ملعقتين كبار كاكاو. هلا اللي ما بيحب كاكاو فيها في يستغني عن الكاكاو. ورح احط لها ملعقه صغيره فانيلا. هلا اول شيء رح ننزل الزبده واخفقهم، ورح احط معهم ملعقه صغيره فانيلا. هزيدها بعد شوي. هلا رح فرغ الكاكاو على الزبده، حطها على اول درجه احلى ما تطير الكاكاو. هلا رح نازل عليهم الحليب المكثف. هلا خلصت خفق الكريمه، صار لازم شيلها على صحن على جنب وحضرها للبش. وهلا من بعد 3 ساعات انا رجعت لكم من بعد ما سقع البش، ورح نفتحه سوا. وهلا رح ادهن بقلبه الكريم اللي عملتها بالحليب المكثف المحلي والزبده. وهلا من بعد ما دهنته كله بالكريمه بدي ارجع لفه.
السكر البودرة هو اللي ساعدني اكتر شي كمان لحتى لي يصير لين الكيك. هلا بجيب الجار يلي بدي احط فيه بش دو نوال. وهلا بدي قصها من هون جنابه، وهلا رح دهنه بالشوكولا بالكريم الجاناش اللي عملتها، هي الويبن كريم والشوكولا. وهلا هالشقفة اللي قصيتها بدي كمان لوتها ادهنها بالكريمة. وهلا هون خلصت دهن البش دو نوال كريم، وبدنا هلا نزينه. هلا هيدي الشوكولا اللي دوبناها ومديناها على الورقة بدي شيلها وكسرها لنزين فيها البش. هلا هذا الشوكولا عم كسرهم بقطعهم شقف وبحطهم بلزقهم على البش. وهلا بدي احط عليه شوية سكر ناعم كأنه تلج نزل عليه. وهيك زينت البش، وكل واحد في زينه على طريقته. وبتمنى تحبوا هالوصفة، وكل عيد وانتم بألف خير. جوية نوال.